السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. قد يتفاجأ الإنسان دوما عندما يرى بعض المخلوقات ذات الصفات الغريبة، فقد نصاب بالذهول عندما نرى حيوانا مثل البلاتيبوس الذي يبيض وفي نفس الوقت يرضع صغاره، وبعض الحيوانات المتنوعة في صفاتها المذهلة والتي حاباها الخالق سبحانه بها، فعلمها كيف تدافع عن نفسها وكيف تتغذى وكيف تطعم صغارها. سبحانك ربي، فأنت القادر على كل شيء، خلقت فأبدعت وصنعت كل شيء من العدم. ومعنا في هذا اليوم 10 من المخلوقات ذات الصفات الغريبة التي ستصيبك بالذهول. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. الرقم 10: سمك السلور العملاق المخيف. وسمك السلور العملاق المخيف هو أكبر مفترس في المياه العذبة، وأقواها وأكثرها قدرة على النمو اللامحدود، فكلما أكلت أسماك السلور كلما كبرت في الحجم. وأقوى أنواع السلوريات هو بابريوس شاريلي، وهو نوع كبير جدا من سمك السلور الموجود في الأنهار في شبه القارة الهندية، في الهند ونيبال ودول شرق آسيا. وتوجد في الأنهار الكبيرة بما في ذلك الأنهار ذات التيار السريع، لا سيما في البرك العميقة. ويصل طول سمك السلور العملاق إلى 2 متر ويزن أكثر من 100 كيلوغرام، وله أسنان طويلة وحادة ويستخدمها لإلحاق الضرر بفريسته. وكانت هجمات السلور العملاق في نهر كالي عبارة عن سلسلة من الهجمات المميتة على البشر، ويزعم ارتكابها من قبل سمك السلور الذي يأكل الإنسان في 3 قرى هندية على ضفاف نهر كالي. وتم تسجيل بعض الحالات بين عامي 1998 وعام 2007. الرقم 9: سمكة بارلي ذو الرأس الشفافة. السمكة ذو الرأس الشفافة، والتي تعرف في بعض الأحيان باسم سمكة الشبح، وهي سمكة صغيرة تنتمي لرتبة الأسماك فضية الشكل، تعيش في قاع البحر. وتوجد هذه السمكة في المياه معتدلة الحرارة في المحيط الهادئ والمحيط الهندي. وسميت هذه الأسماك بهذا الاسم نظرا لشكل عيونها البرميلي التي يتم توجيهها دائما للأعلى لاكتشاف الصور الظلية للفريسة الموجودة. ومع ذلك نجد أن هذه الأسماك تتمتع بالقدرة على توجيه عيونها للأمام أيضا، وتمتلك أعينا كبيرة تلسكوبية وتبرز من الجمجمة، وتمتلك رؤوسا كبيرة وشفافة شبيهة بالقبة. ومن المحتمل أن ذلك يسمح للأعين بالتقاط الأضواء الضعيفة. وتحتوي العين على عدسة كبيرة وشبكية مع حركة عالية بشكل استثنائي، ويفترض أن هذا يسمح للعيون بجمع المزيد من الضوء الساقط. ومن المحتمل أن يحمي هذه العيون الحساسة من الأكياس الخيطية والخلايا اللاذعة من السيفونوفور التي تتغذى عليها سمكة بارلي. الرقم 8: خلد الماء بطي المنقار. خلد الماء أو البلاتيبوس أو منقار البطة هو ثديي نصف مائي يبيض ويستوطن تسمانيا والسواحل الشرقية من أستراليا. واعتقد العلماء أنها مزيفة، وأن أحدهم جمع بضعة أجزاء من حيوانات مختلفة ولصقها ببعضها حتى ظهرت على هذا الشكل، إلى أن تفحصوها عن قرب فظهرت أنها حقيقية. فهي من الثدييات، لكنها تضع البيض كالطيور، ولها منقار كمنقار البط وذيل كذيل القندس، وقوائم مكففة الأصابع كقوائم القضاعات. والبلاتيبوس من الثدييات السامة، فالذكر منها يتمتع بمخلب مهمازي إضافي على كل رجل من رجليه الخلفيتين، ويتصل بغدة سامة يمكن أن تتسبب بألم شديد لأي إنسان يطعن بها. وفي موسم التكاثر تحفر أنثى البلاتيبوس سردابا خاصا قد يزيد طوله على 6 أمتار، وينتهي بحجرة العش التي تبطنها بالعشب والأوراق. وتضع الأنثى من بيضة إلى 3 بيضات، وتحضن الأنثى البيضات بلف الجسم حولها، ولا تغادرها حتى تفقس في حوالي 10 أيام. وليس للأم جراب كما الكناغر وغيرها من الثدييات الأسترالية، وهي ترضع صغارها من ثقوب جلدية تفرز الحليب. الرقم 7: خفاش رأس المطرقة. وهو خفاش منتشر على نطاق واسع في غرب ووسط أفريقيا، وهو أكبر خفاش في قارة أفريقيا، حيث يقترب طول جناحيه من 1 متر، ويبلغ وزن الذكور ضعف وزن الإناث تقريبا. وتختلف الذكور والإناث أيضا بشكل كبير في المظهر، مما يجعلها أكثر أنواع الخفافيش ثنائية الشكل جنسيا في العالم. ولدى الذكور بوجه عام رؤوس بشفتين كبيرتين، ولديها وجوه أكثر شبها بالثعالب. ويمتلك كل من الذكور والإناث لونا بنيا داكنا، والعينان كبيرتان للغاية. وخفاش المطرقة آكل للثمار، ويستهلك مجموعة متنوعة من الفواكه. وعلى الرغم من وجود حالات قليلة تتغذى على اللحوم، ويتغذى في الليل وينام خلال النهار في مجاسم الأشجار. ويعتبر الخفاش برأس المطرقة في بعض الأحيان آفة ضارة،
بسبب نظامه الغذائي المليء بالحيوية وضوضاء التزمير العالية للغاية في الليل. وقد تم إدراج خفاش رأس المطرقة باعتباره المستودع المحتمل لفيروس إيبولا. الرقم 6. العنكبوت الشائك أو مكركنسة. العنكبوت الشائك هو جنس من العناكب الآسيوية الحياكة، وتشتهر العناكب الشائكة بالأشواك الطويلة جدا والمنحنية على بطون الإناث، وتنتشر في الهند والصين عبر جنوب شرق آسيا إلى بورنيو. وتمتلك إناث مكراكنسة ذات القرون الطويلة بطونا صلبة تشبه الصدفة، ومسلحة ب3 أزواج من الأشواك، وتبرز الأشواك الوسطى للأعلى وللخارج، وتنحني نحو بعضها البعض على طولها. ويتراوح لون السطح العلوي لبطن الأنثى من الأصفر إلى الأحمر أو حتى الأسود، ويمكن أن تظهر الأشواك المتوسطة تقزحا مزرقا. وأنثى العنكبوت الشائك تبني شبكات مدارية بعرض 2 متر في مناطق الغابات، وتحتوي هذه الشبكات على محاور مجوفة وخرز حريري أبيض على الخيوط الشعاعية. الرقم 5. حيوان الفوسة. ويتواجد حيوان الفوسة في جزيرة مدغشقر فقط، ويعتبر الفوس حيوانا منعزلا، ويبلغ ارتفاع الكتف 37 سنتيمترا، ويصل طوله إلى 80 سنتيمترا، ووزنه من 5 إلى 10 كيلوغرام. وهو من فصيلة الثدييات، والذكر أكبر حجما من الأنثى، وله شعر قصير مائل إلى الحمرة، ويشبه الفوس أسد الجبال، فلديه شاربين بطول وجهه، وله مخالب قصيرة منحنية قابلة للانكماش، ويمشي على أخمص قدميه. والفوس من آكلات اللحوم، وله مخالب شبه قابلة للسحب وكاحلين مرنين، ويسمحان له بتسلق الأشجار لأعلى ولأسفل. وتنشط حيوانات الفوس في الصيد ليل نهار، وأكثر من 50% من غذائها يتكون من حيوانات الليمور الموجودة في الجزيرة. الرقم 4. العناكب القاتلة. وتعرف أيضا بعناكب البجع، وهي عناكب صغيرة يتراوح طولها من 2 إلى 8 مليمترات، وتتغذى حصريا على العناكب الأخرى. وهي عناكب غريبة الشكل من حيث أن لديها رقاب طويلة ونحيلة. ويشير اسم عنكبوت البجع إلى الرقبة الممدودة المستخدمة للقبض على فريستها. وعرفت العناكب القاتلة لأول مرة من أحافير الكهرمان التي يبلغ عمرها 40 مليون عام، والتي تم العثور عليها في أوروبا في أربعينيات القرن ال19، ولم يكن معروفا بوجود أنواع حية منها حتى عام 1881، عندما تم العثور على أول عنكبوت قاتل حي في مدغشقر. وهذه المخلوقات السامة لا تتصرف مثل العناكب العادية، فبدلا من ذلك يصطادون العناكب الأخرى، وهم قساة للغاية حيال ذلك. وتمتلك العناكب القاتلة ذراعا ساما خاصا تستخدمه لتدمير فريستها. ومن المثير للاهتمام أنهم لا يقتلون أنواعهم، ويقتلون فقط أنواعا أخرى من العناكب. الرقم 3. السمكة الساخرة. وهي سمكة صغيرة لكنها شديدة الصلابة في المياه المالحة، ولها فم كبير وسلوك عدواني. وعندما يخوض 2 من الأسماك الساخرة معركة فيما بينهما، يتصارعان بالضغط على أفواههما المنتفخة ضد بعضهما البعض، وكما لو كانا يقبلان بعضهما، وهذا يسمح لهما بتحديد أيهما الأقوى، مما يؤسس الهيمنة لأحدهما. ويمكن أن يصل طول السمكة الساخرة إلى 30 سنتيمترا، وغالبا ما تكون بدون قشور، مع زعانف صدرية كبيرة وزعانف حوضية منخفضة، وعادة ما تكون بنية اللون، وتميل إلى الاختباء داخل الأصداف أو الشقوق، أو في جحور أو هياكل شبيهة بالأنابيب صنعتها حيوانات أخرى. ويسمح الحجم المخيف للفم الذي قد يصل إلى 4 أضعاف حجمه وهو مغلق، فالذكور ذات الفم الأكبر تسيطر على الأصغر. وفي كثير من الأحيان تكون أفواه المنافسين قريبة جدا من بعضها البعض. الرقم 2. طائر أبو مركوب. ويعرف أيضا باسم رأس الحوت أو اللقلق ذو المنقار الحذاء، وهو طائر كبير جدا يشبه اللقلق، ويستمد اسمه من منقاره الضخم على شكل الحذاء. ويعيش في شرق إفريقيا الاستوائية في مستنقعات كبيرة من جنوب السودان إلى زامبيا. وطائر أبو مركوب هو طائر طويل يتراوح ارتفاعه النموذجي من 110 إلى 140 سنتيمترا، ويبلغ طول الجناح إلى 260 سنتيمترا، ويصل وزنه من 4 إلى 7 كيلوغرام. ولوحظ أن طائر أبو مركوب يتسم بحركاته البطيئة وميله للبقاء ساكنا لفترات طويلة، مما أدى إلى وصفه بأنه يشبه التمثال. وهي طيور إلى حد كبير آكلة للسمك، ولكنها تفترس مجموعة كبيرة من الفقاريات، فهو يفترس أيضا الضفادع وثعابين الماء والتماسيح الصغيرة. وعادة ما يكون أبو مركوب صامتا، لكنه يقوم بعروض قعقعة المنقار في العش. الرقم 1. الدودة الألفية السيانيدية، والمعروفة باسم الدودة الألفية ذات البقع الصفراء أو الدودة الألفية المعطرة باللوز.
وهي نوع من الدودة الألفية التي توجد في الغابات الرطبة على طول ساحل المحيط الهادئ في أمريكا الشمالية من جنوب شرق ألاسكا إلى كاليفورنيا. والدودة الألفية السيانيدية ذات البقع الصفراء المتناقضة، ولها القدرة على نضح سيانيد الهيدروجين السام للدفاع عن نفسها. ويصل طول الدودة الألفية السيانيدية من 4 إلى 5 سنتيمترات، على الرغم من استطالة بعض العينات لتصل لأكثر من 30 سنتيمترا. وتحتوي الدودة الألفية السيانيدية على ما يقرب من 20 جزءا من الجسم. وتحمل الذكور ما مجموعه 30 زوجا من الأرجل، وتحمل الإناث 31 زوجا من الأرجل. ويرجع الاختلاف بين الذكور والإناث إلى تعديل زوج واحد من الأرجل في الجزء السابع عند الذكور لتشكيل مناظير الأرجل المستخدمة في نقل الحيوانات المنوية. وتعتبر الدودة الألفية السيانيدية جزءا مهما من النظام البيئي للغابات، حيث تعمل على تكسير فضلات الأوراق وتحرير العناصر الغذائية للكائنات الأخرى. وتحتوي الدودة الألفية السيانيدية على عدد قليل من الحيوانات المفترسة، نظرا لتلوينها الموضعي وقدرتها على إفراز السيانيد السام. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.